اذا مشاهدينا عشاق الاسماك، هنا رانا عند خونا فريد اكواريوم. فريد هدايا يخدم les aquariums هادوما اللي راكم راح تشوفوهم دوكا، ويبيع les aquariums. هنا les aquariums كاين كبار، كاين صغار، كاين متوسطين، كاين اللي يجوا في الصالون، كاين اللي يحب يديرها في الكوزينة، كل واحد وين يحب يديرها، كاين اللي يحب يديرها في محل. نروح نشوفوا عند خونا فريد واش كاين والاسعار، وراح يخلينا رقم الهاتف تاعو باش تتواصلوا معاه. voilà بسم الله. هذه شحال دارت؟ هذه دير 560. هذه دير 560. هذه القيس تاعها شحال؟ فيها 70. اها. لا فيها 60 لا فيها 58، فيها 58، العرض 26. d'accord. وهذه هذه دير وحدها دير 300 والطابله. هذه اسمح لي، هذه وحدها دير 300,000، وبالطابله ديالها شحال؟ الطابله دير 200,000، والطابله ديالها دير 200,000. هذه شحال؟ هذه الطابله تاعها دير 250 وهي دير 550. هذه 550 والطابله ديالها دير 250. 250 عند خونا فريد. كاين les aquariums الصغار، كاين اللي يحب حاجة صغيرة. عندنا هاد الزوج هادو شحال داروا خويا العزيز؟ هذه الفوقانيه 140. اها. والطابله تاعها دير 140 كيف كيف. هذه دير 160. اها. والطابله تاعها دير 140. d'accord. بصح انتوما كيما نقولوا حنايا اللي ما يحبش يشري طابله normal تبيعوا له كيما يحب. d'accord. اذا متابعينا ريحوا معنا عشاق الاسماك، عندنا هاد les aquariums الصغار هادوما. voilà نبداو بهذه المقوسه شحال دارت؟ هذيك دير 120. هذه هي 120. والكاريات هادوما كيف كيف كاع 120. كاع 120 هادوما كاع 120 عند خونا فريد. نعاود نذكر المشاهدين انه خويا فريد يخدم les aquariums، اللي يحب اكواريوم على قيسو يقدر يتواصل معاه على الرقم التالي، دوك يجوز الرقم الهاتف ديالو. هادوما شحال داروا خويا العزيز؟ هادوما داروا 200,000. 200,000 بلا طابله. d'accord. هادوما داروا 200,000 بلا طابله، وبالطابله ديالهم شحال؟ الطابله تاعها دير 170. 170. d'accord. هاهم les couleurs تاعهم. اها. عشاق الاسماك تقدروا تتواصلوا مع خويا فريد باش يخدم لكم. على باليش انايا كاين كل واحد الا ما عجبكش par exemple هذا style يقدر يخدم لك style اللي راك حابة نتايا، وتقدر تتواصل معاه. خويا فريد يخدم les aquariums تاع المحلات، les aquariums تاع المنازل، واي اكواريوم تحب تخدمها. خويا العزيز زيد شو دقيقة معليش. d'accord. لو كان par exemple يجيب لك واحد style يجبدوا لك من الانترنت تخدموه له normal. d'accord. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي تشوف. 07 07 82 82 73 73 65 96. المنطقة برج الكيفان. برج الكيفان، المنطقة هي برج الكيفان، تقدروا تتواصلوا معاه. عشاق الاسماك. اذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا وليد. وليد عنده مختلف عروض للبيع، كاين اسماك من مختلف الالوان الاحجام، راهي متواجدة هنايا بال des 15. Est-ce que تقدر تقول لنا الانواع هذه وشنوها وشحال الاسعار تاعها؟ الاسعار كيما هذا كادونغو. كادونغو هذا الكبير ولا الصغير؟ كبير. لا الكبير هذا كادونغو رايح في ال bleu. D'accord. Bleu بال rouge. هذاك شحال دار؟ هذاك دار 150. 150. هذا red fire. ال red fire كيف كيف 150. كيف كيف هذا ال red fire ثاني. وهادو مصفوره هذا. هذا labido jaune. Labido jaune. Labido. شحال دار؟ داروا 50. D'accord 50. هذا الاباتش. اباتش. الاباتش وشحال دار هدايا؟ كيف كيف الكبير كاع 150. D'accord. هكذا. وهذا zébra. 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 هذا socolofi albinos. هكذا. شحال دار هدايا؟ voilà اللي قلت لنا عليه. Zébra هذاك دار 80. D'accord. هذا الاوبي. الاوبي. الاوبي كيف كيف مع الكبير. D'accord. وهنايا؟ هذا شيبوكين. شيبوكين شحال دار؟ شيبوكين هذا دار 35. الشيبوكين 35,000. هذه comète. Comète، les comètes راهي متوفرة هنايا عند خونا وليد. شحال دارت؟ هذه دارت 15000. 15000، d'accord. هذه japonaise، japonaise ريوكين. Japonaise شحال داروا؟ 40000. 40000. شيبوكين كبيرة. شيبوكين كبيرة شحال؟ 70000. Comète كبيرة على هذه كيما نقولوا. شحال ال prix تاعها هذه؟ 25000. 25000. قل لي واش من النوع اللي صعب التربية هنايا؟ كاع ساهلين. كاع ساهلين. تعرف ت maîtriser les bases برك، هذا ما كان. هذا ما كان. كيما نقولوا الشروط، توفر له الشروط تاعو. D'accord. اذا مشاهدينا رقم الهاتف باش تتواصلوا مع خويا فريد هو، قولوا لي خويا العزيز. 055 57 37 79. المنطقة خريسية. خريسية. إذا مشاهدينا عشاق الأسماك، هنا رانا عند خويا رضوان، طابلة واحدة أخرى كاين عروض خاصة للبيع. عندنا هاد الأعشاب اللي راه يبيع فيها خونا رضوان، est-ce que تقدر تسمينا الأعشاب هذه وشنوها؟ Bien sûr. Bon كاين la vallisneria، هذه تجي كاين vallisneria géante وكاين la vallisneria spiralis، هي تجي رقيقه شوية. هذا كاين la vallisneria géante تلحق حتى des fois 1 mètre et demi في la longueur تاعها. الله يبارك. واش نقول لك، كاين هذه c'est la bacopa. La bacopa. Bacopa monnieri. كاين هذه باش شابين ما شاء الله، الله يبارك. هذه اسمها la ludwigia. La ludwigia. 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 Est-ce que تقدر تقول لنا الاسعار تاعهم هنا شحال داروا؟ كاين اسعار، كاين متوسطه، par exemple هذه ال vallisneria والاخر تلحق حتى 350 دينار، 350 دينار ال bacopa والاخر، وكاين des espèces شوية غالية من الندرة تاعها. ما تدخلش بزاف للجزائر هذه، c'est-à-dire حنا نجيبوها من l'importateur وحنا نربوها شوية زيد تطلع. هذه تلحق حتى ل 500 دينار، كاين 600، كاين حتى ل 1200 دينار. D'accord. الوظيفة تاع الاعشاب هذه est-ce que عنده علاقة مع السعر تاعها؟ مادامها غالية حب يقول الوظيفة تاعها. لا لا لا، ماشي ما عندهاش علاقة. السعر ديالها c'est كيما يقولوا la rareté تاعها، ماشي parce que في الجزائر ما يدخلوش بزاف les plantes. الثقافة تاع les plantes هذه ما عندهاش بزاف من بدات تدخل على الاقل واحد 10 سنين ولا وين بدات تدخل. نشفى لها كنا les éleveurs بكري les années 80 90 ما كانوش les plantes هذو، ما كناش نعرفوهم. على بالنا بلي existaient بصح ما كانوش يدخلوا للجزائر، ما كانش فيهم ال commerce، فاهم؟ كانوا يجيبوهم quelques-uns particuliers، يجيبوهم من الخارج هكذا، يجيبوهم في ال sachet يديروهم في l'aquarium تاعو، mais ما تلقاش العرض يتباعوا في المحلات ولا. D'accord. Est-ce que تقدر تقول لنا الاسماك هذه وشنوها والاسعار تاعها؟ تفضل. Bon هذا عندنا ال guppy، هذا ال guppy هذا يدير على حسب ثاني النوع، parce que الاسماك كاين من فصيلة وحده انواع، فهمني؟ كاين guppy royal، كاين guppy tuxedo، كاين. شحال دار ال guppy هنا عندك؟ هنا هذا دار 15000. 15000، d'accord. عندك هنايا اسمه هذا c'est ال molly. C'est ال molly. Molly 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 panda، هذا مستورد، رانا نخدموا فيه في الجزائر ان شاء الله، رانا نخدموا فيه. هذا molly. عندك هنايا scalaire. Scalaire شحال يدير؟ سمك الانجل شحال يدير scalaire؟ كيما انا هذا على حسب la taille، صدر الاسماك على حسب la taille، هذا يدير 250 دينار هكذا. ال molly هذا مستورد يدير 300 دينار. كيفاش راك تشوف ثقافة تربيه الاسماك في الجزائر؟ ثقافة تربيه الاسماك في الجزائر واش نقول لك، كاين كما يقولوا الناس ما راهيش تعطي النصائح المفيدة. كاين ناس راهي تخدم ال commerce، هذا تاع الاخر commerce ماشي هواية، فهمني؟ نعاود نذكر المشاهدين انه الانسان اللي رانا نقصروا معاه هو مربي، يربي الاسماك هكا، ماشي تاجر. لا ماشي تاجر، هواية. صح d'accord. بصح عنده حبيبات هكذا يحب يبيع bien sûr، بصح هذا راه انسان مربي بالدرجة الاولى. قل لي هنا واش عندك والاسعار؟ هنا c'est un poisson rouge من فصيلة les poissons rouges. الله يبارك. هادو c'est des شيبوكين. هادو شيبوكين هادو ما شحال داروا؟ كيما هادو كيما يقولوا هادو. كيما يقولوا كبار في العمر، c'est-à-dire رايحين واجدين الولادة. C'est-à-dire تقدر تتفرق، parce que كي يكون صغير هكذا ما تقدرش تفرق بين الذكر. هادو ولادهم هادو؟ لا، يقدروا يكونوا منهم، c'est-à-dire هادو نحاهم من الباك واحد، parce que كاين بزاف ماشي غير. قل لي برك الاسعار تاعهم شحال؟ كيما هذا كي يكون هذا 250 دينار. هذا ذكر وهذا انثى. كي يكونوا صغار هكذا ما تقدرش تفرق بيناتهم حتى يكبروا. والصغار شحال داروا هكا؟ هادو 100 دينار. اذا مشاهدينا، رقم الهاتف باش تتواصلوا مع خونا العزيز هو، قول لي ال numéro ديالك. 05 05 52 52 22 22 14 14 74. 74. رانا فتحنا لكم جسر التواصل مع هذا البائع. جزاك الله. تقدروا تتواصلوا معاه اللي ما مرحبا بكم. لقاش. اي وقت. الله يسلمك. انا في بومرداس حنايا. ان شاء الله. ولاية بومرداس. راه متواجد بومرداس.